وإلا عندك ضياف ولا ناس عزاز عليك وحبيتي توجدي حاجة حلوة بصح اللي ما تشدش اليد، حضري لهم هاد الحلوة المعسله اللي راح نسميها مقيعدات اكسبريس ولا معسله بطريقة المقيعدات، يجوا مقرمشين ومعسلين للقلب. نرحي 700 غرام من المكسرات، لوز ولا كاوكاو، المهم اللي تساعدك، مع 4 مغارف صغيرة قرفه و3 مغارف كبار سكر، رشه ملح، ونرحي كلش. ما ترحوش بزاف رقيق وما تخلوش بزاف خشين، يعني يكون في الوسط. نشمخو ونجمعو بالمزهر ونعجنو باش السكر يذوب مع المزهر ويتعسل. نغطيه ونخليه يريح على جهة باش السكر يذوب، ومن جهة اخرى ندوب كمية تاع السمن، لازم يكون دافي باش ندهن به الورقة تاع la pâte filo. والورقة رفدوها غير بالعقل باش ما تتقطعش، وحاولوا تخيروا une marque تكون مليحة باش ما تعبكمش كي تخدموا بها. ندهن الورقة كامل ومن بعد نحط من الفوق la farce. نطوي الورقة على ثلاثة، ندهنها، نقسمها على زوج ونبدا نلوي فيها غير بالعقل. حطوا زوج صباعتيكم من التحت وطلعوها باش ما تتقطعش، وحتى ولا تحلت شوية عبزوا برك عليها، راح تلصق مع la farce اللي لازم تكون معسله. نقسم كل نص على ثلاثة هكذا، en tout الورقة تخرج لي 6 حبات. نحطهم في سنيوه دهنتها بالسمن، وإلا قعد لكم شوية من الحشو حطوا في الفراغات اللي يبانوا لكم من الفوق، ونحطهم يطيبوا في ال four سخنتو على 180 درجه حتى يحمروا. نعسلهم وهما سخونين بالعسيله بلا ما ترفدوهم من السنيوه باش ما يتكسروش. بعد ما بردوا نعسل كل حبه على الجناب باش كي نرمدها في المكسرات يلصقوا، وهاد l'étape ديروها كي تجوا تقدموهم باش يبقاو معسلين.